DZ دار السلام، قهوي درت بوز، قهوه هنا تقهويت، ريحت شويه، عاود راني عاطيها، رانا توجور في ماكوني، هاذو les bâtiments قدوري نورمالمون، راني نتلف صاي راني نشبن، راني نشبر، مديروش عليا les DZ، راني نكبر، راهم قريب يقودوني. ماكوني. شقوة باطل السيد جيلالي، والله راه طاكسي باطل، مزيان تصحيبي هذاك ربي. ينوضوش بكري راك فاهم. كان واحد الحانوت بغيت نشوفها كان داير في الانترنت واحد الصوالح électroménager وداير، من بعد نعاود نولي له صاي نديرو نهار ولا ندير لكم في فيديو تشوفوا شويه. لا لقيتها حال، parce que قبيلة كانت شحال كانت الساعه يا ربي، دروك راها 11 قريب، قبيلة كانت شحال 10:30، 10:15. اي نوضوش بكري، شقوة باطل والله لا شقوة باطل خو. الطقس راه مغيم بصح ما كاش امطار، لا يوجد امطار. اللهم غيثنا غيثا نافعا يا ربي. سقسيت اختها قلت لها شحال راكي دايره فطور؟ هيا فين ميسكم les DZ شا يديروا كي يبرد الحال؟ فين باين راك فاهم شتا يديروا؟ باين عطيتنا العدس بالحم تاع البقري، قالت لك العدس حديد بفاخ، عدس مليح العدس، انا j'aime beaucoup العدس surtout بالثوم وكروطه. نقولها اختاه كثري كروطه، دير غير شويه كروطه، كثري كروطه، انا نبغي كروطه، هي ما تبغيش كروطه. انا داير العدس اليوم في هذه الاجواء البارده، شويه تاع برد. عدسي خويا، عدسي لوبيا، توحشنا هاد المأكولات، بوكاسي. même العدس الاحمر شبابه، انا نبغي العدس الاحمر، عدس مليح خويا. رانا قربنا المعصرة دو زيت الزيتون، ولو كان نلقاو la tamponnade ندو، قلت لك هما اللي يبيعوها moins cher، كاع ما تلقاش tamponnade ب 15000. à part المعصرة تاع ماكوني هنا، même زيت الزيتون تاعهم مليحة. ديت انا ديت عليهم 3 fois ولا 4 fois، يعني ما شاء الله، وبسوام معقولة. زيت الزيتون راه تلقى نص لتر، تلقى زعما كيما نقولوا qualité شابة، تلقى 50000، 55000، وما عندهم انا غير 25000 je pense، 25000. راكم تحوسوا كي شغل نتوما راكم في بلعباس، راك فاهم؟ نتوما راكم في بلعباس. نسيو نقصرو معاكم، نعطيكم ريحة البلاد، surtout خوتنا المتغربين، الناس الغربة، نسيو نبارطاجيو معاكم ونوريوكم. هاي المعصرة غير منا، ما شاء الله راه حر فاكهة ما شاء الله. أنا بهاد السمير الرمان راه باطل على بالك، لقيتها بسمير في ال marché تاع ميموزا في وهران، عنب dix mille في وهران الأبيض، والله على dix mille 10000. درت قهوة باش تاني كندير شوية ال retard باش نلقى الحانوت محلول، parce que نخاف تاني كي نجي ما نلقاش محلول كيما في سيدي جلال، شقوه باطل، فاهم. هو المحل هنايا هذا بالاخضر هنا. المعصرة ماكوني، tu connais Makoni, si tu connais pas Makoni, tu connais rien du tout. أو هنايا السلام عليكم. عطينا زوج طابونات. في الزاج 118. في الزاج 118. واه كاين 3 كاين نص كاين ربع كاين الربع. شحال الربع؟ هذا 30 وهذاك 28. شحال la différence في الزاج؟ غير 2000 بين. عطيني هذيك تاع إيه 64 à la belle époque 76. Quelle beauté. إيه الوقت الزين ما شاء الله. هاي من l'historique تاع les voitures داير كات. والله على الوطن تاع بكري c'est le meilleur. والله شو الهيئة كي دايرة شوف. Eh oui la belle époque. وندينا عليهم زوج تاع les tamponnades. هاي قلت لكم tamponnades هما رخاص، هي رخيصة هنا في المدينة تاع سيدي بلعباس. انا غير نروس الهضرة ولا تاع شريف. هايا شوف 15000 معجون الزيتون ديت عليه زوج، ودينا نوريكم ها هما زوج، ودينا زيت زيتون لتر ربع 30000. شوف ما شاء الله عندهم زيت زيتون شباب. Donc كلش جاتني 60000. لو كان رحت par exemple فيها magasin ولا supérette ولا وشريت زيت الزيتون كنت ب 60000 نشري وحده كيما هكا. Donc ربحت زوج تاع les tamponnades راك فاهم. وزيت زيتون ما شاء الله. وفي البلاستيك يبيعوها 28000. Mais de préférence شري زيت زيتون شري في الزاج فاهم، باش يغاردي les saveurs تاعه و les vitamines تاعه فهمت. زيت زيتون تاع بلاستيك فهمت، évitez داك بلاستيك. انا نشربو بلاستيك في الماء، انا نشربو داك زيت زيتون ثاني كذلك في بلاستيك، donc évitez plastique super ساهل. comme l'historique تاع les voitures. Bon منا غادي نحكمو طاكسي numéro سوريا يلعب histoire حتى للمنزلي. OK شدو هنايا عامل شدو طاكسي منا خويا. المهم les DZ j'espère que قصرتو معانا شوية. On a passé الصبحية ensemble، قصرتو معانا شوية، سينا نفاجئ عليكم ونقصروا معاكم ونعطيكم ريحه البلاد، وانتوما ما عليكم جمجمونا. OK وحطوا لنا التعليقات، تبغوا احياء نديروهم، بلاصة نديروها، magasin نزوروه، فهمت؟ هذه هي. شاركوا معانا وحنا رانا نقصروا معاكم، رانا معاكم depuis 2007. كنا في يوتيوب مين كانت الناس ما تعرفش كاع يوتيوب. OK. كنا كما قال لك mais كان اليوتيوب كنا غير شوية تاع، كنا كي حوس السعديه، ودروك راهم بزاف تاع الناس، كاين بزاف تاع الناس راها دير les vidéos كلش، mais كل واحد والرزقه تاع les vidéos تاعه. انا les vidéos تاعي راك تتمشى، راك تعيش اللحظه، وحاجه تاع les vidéos تاعي اللي زعما بزاف تاع الناس يقولوا لي عليها، ممكن تلاقى مع الغاشي، c'est l'instant. انا كي ندير لك فيديو تاع دروك، ماشي تاع البارح وماشي تاع السيمانة اللي فاتت وتاع لول البارح، c'est اليوم. فهمت العفسة كيفاه؟ اليوم رانا شحال رانا؟ le 17 اكتوبر، الساعة تشير راها 11 قريب 20 صباحا. هذا هما بزاف تاع الناس شكروني على les vidéos mais نديرهم le jour même، فهمت؟ وما نديرهمش تاع السيمانة اللي فاتت بكري تاع الماء. هذه هي. المهم كل تحياتي وتقدير اليكم، ونتمنى من راكم نقول لكم نهاركم مبارك ان شاء الله، وان شاء الله نتلاقوا في فيديو اخرى ان شاء الله. هيا تحياتي لي DZ. وبغيت نسلم على une dame تلاقيت بها في la gare لول البارح، نسيت باش نقول لها كل تحياتي وتقدير اليك مدام، شكرا جزيلا. كاينه une dame اللي تلاقيت معاها في ملي كنت جاي من وهران، مدينة وهران لول البارح، وفرحت بيا، ونقول لها كل تحياتي وتقدير اليك وبارك الله فيك، c'est un plaisir madame. هذه هي. هيا السلام عليكم les DZ، تحياتي، تشاو تشاو، السلام عليكم. طاكسي كلو كلو.